انت في الليل واش دير في حياتك؟ نريسكي. Rappeur. اه. رابي في داركم. واش دخلك؟ كيف احكم على بانيكا؟ نحكم على بانيكا، الحكم تاعي هو تقدمي لي بوسه. ايش فاهم مليح اش راكي تقولي لي ياك؟ بدي ثلاث احكام. الحكم الثاني، قولي انا كلبه ظريفة 10 مرات. لا لا، نحكيك. كان واحد يعشق في واحدة في ال lycée، يموت عليها، بصح ما قدرش كاع يهضر معاها، عيا باش يشدها في كوينه. ما قلتلكش احكي لنا حكايتك، ما قلتلكش احكي لنا حياتك الحال، ما قلتلكش احكي لنا حياتك. كي دخل الطواليت تستناه، كي لحق عندها بانيكا قال لها واش بولتي؟ ما فهمتش قال. هو قرعه، احنا لما واحد ما يضحكش يقولوا له قرعه يعني. انا 200 عندي بالضحك في ال live. كذاب. دشاش. تصبر خير. Bye bye خويا رغيف، واش رايح رغيف ريح دوك يعاود يولي كلكل. كاين ولا ما كان؟ كاينه.